السلام عليكم، صباح الخير عليكم، أزول، good morning. أصبحنا وأصبح الملك لله. سيدي بالعباس، اليوم سوق طيور الزينة. السوق راه ينوض غير بالعقل، اصبروا علينا دوك ندخلوا نشوفوا واش كاين ونجيبوا لكم الاسعار والطالع والهابط، ما تزابيوش. السلام عليكم. مرحبا بك بالعباس. وبيكم، يعطيك الصحة عمي، الله يحفظك. غدا بلادك جزائري بلادك، الله يحفظك. لا الحاج. السلام عليكم. toujours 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 المقنين، المقنين بسيدي بالعباس. شحال راهو ال jeune هنا خونا؟ 900,000 jeune، 9000 دينار جزائري jeune سيدي بالعباس. الله يبارك. demi-vieux. numéro التليفون تخلينا تاع ال jeune ولا شحال ال numéro تاع خويا؟ 05 52 52 83 83 66 66 48 48. بالعباس toujours. مرحبا بكم. وكاين jeune في بالعباس مسقط، ارواح خير، بارك الله فيكم. الله يبارك ما شاء الله. l'hippochrome rouge mosaïque rouge ما شاء الله. type 1 و type 2. هذوك type 2 هذوك. الله يبارك. شوف هذوك type 1. خلينا رقم الهاتف برك، حط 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 باش ما تخرجلكش من تحت. 06 99 06 99 37 37 79 79 54 54. بالعباس toujours. تلمسان. تلمسان، مرحبا بكم. مهتم يتصل. الله ينورك صح اخويا. هذوك deux couples هذوك type. الله يبارك. ما يمشي ولا روح. شو تدي الله يبارك. شحال راه ال jeune خويا؟ راه على كل سومه، هذا مربي. رانا نقولوا 12 منا. مصوفي. شحال عنده قديم؟ راه عنده deux mois déjà راه يعمر. الله يبارك. وهذا ال vieux هذا؟ وي هادو les jeunes معمرين برا هذا. الله يبارك. مازال ما طاوناش. نسمعوا مع الشاري. ان شاء الله. الله يبارك. انت وكاين؟ هاي هاي 600. شحال راهي؟ ثاني مربيه 600. الله يبارك 600,000. هاي في القلب. في المال. شوف لها هذيك واري هاي. هاي في القلب هذا. هذه هذه راهي تشوف فيها. هذيك مال هذا. يقول انا femelle ولا mâle. ومن بعد يجيبها لي يقول لي femelle. لا شحال راه يقول ال jeune هنا شحال؟ شحال راه يقول ال jeune هنا شحال؟ عمر عمر. شحال راه يقول ال jeune هنا؟ السلام عليكم. الله يبارك. السلام عليكم. كاين numéro تليفون؟ كاين. كاين numéro. شحال ال numéro تاع خويا شحال؟ 07 79 79 38 38 03 03 26 26. مرحبا بكم، مهتم يتصل. مرحبا بكم، بارك الله فيك. canari satiné ما شاء الله، les jeunes تاع 2023. شحال راهو يدير ال jeune هكذا خو؟ 250. 250,000 ال jeune تاع ال satiné، rab satiné، rab satiné. قوا قوا العرض كاين والطالب ما كاش. ايوا numéro تليفون كاين؟ واه كاين. شحال خويا ال numéro تاع خويا؟ 06 72. او يقول 250,000. 06 72 72 54 54 60 60 75 75. هذا مورا فيه ميلانين، عم يبيعوا فيه بلا ميلانين. السلام عليكم. سلام. دائما مع ال jeune ملك السوق، هذا هو ال roi تاع السوق. الله يبارك. هذا باك 2023 ال mâle هذا، الله يبارك ما شاء الله. في القيمة ملقب. ملقب. واش مشون تحبوا لنا بالعباس؟ ها؟ واش مشون تلقبوا به بالعباس؟ والله اسمه؟ قلت لك راه لا بس الحمد لله. عملتي جاوبتني. واش مشون تحبوه في بلعباس؟ تيواواطي وشرباتي. خلينا انت واطي سرفاتي هذيك، هذوك نوطات هذوك. واش مشون عندكم هنا par exemple ال secteur اللي عندكم هنا مليح؟ ال secteur هنا ال meilleur تاع معسكر. تاع معسكر. تاع معسكر. الله يبارك. ال chant تاع معسكر. ال chant تاع معسكر. اللي عنده chant تاع معسكر يبعث لنا نسمعوا شويه. سمعنا غير تاع شلف. لا عندنا. شلف سمعنا. تاع العاصمة تنقهمنا منه. الله يبارك. شحال راهو قلت لي ال demi-vie هنا؟ ال demi-vie كاين من 11 وطلع. من 1100 وطلع. ها؟ من 1100 وطلع. واللي مفيني؟ اللي مفيني هذا مازال ما مازال ما ساوموكش. مازال. الله يبارك. la femelle ب cage شحال دير؟ هادو رانا نقولوا paire، رانا نقولوا 23. تبيعهم couple هادوما؟ لا. تاع باكا. ماشي كل وحده ماشي وحده. لا انا ندير بنبيع. خلينا دم ماشي دم واحد. لا، ماشي دم صحيح، واحد. بارك الله فيك. كوبلا راه يقول 23 هكذا. 23. 23. 2023. 2023 23. شوفوا على ال numéro هذا. شحال ال numéro تاعك خويا؟ شحال ال numéro تاعك؟ 06 69. 69. 97. 97. 30. 30. 08. 08. مهتم يتصل، مرحبا بكم. سيدي بلعباس toujours. معسكر. معسكر، مرحبا بكم. مهتم يتصل. ما شاء الله، الله يبارك. سلعة récessif وال jaune intensif. هنا عندك الالبينو ياك وال lutino. lutino كاين في ال jaune intensif، هذاك شمال. الله يبارك. والاخر intensif ما شاء الله. هنا كاين blanc dominant. هذه couple agate، هذاك opale couple 2020. شحال دارت couple؟ 1200، 12000 دينار جزائري. هادو فاني منا اللي تشوف 1 مليون la paire. دوك نجي. هما تاع كريم. دوك نجي نشوف، دوك نجي. انا جاي كريم وانا جاي. شحال دار lutino خويا؟ l'albino. البينو كاينه في المال دايره 18. 1800، الله يبارك، 2023. وال lutino شحال داروا les mâles؟ واحد دايرين 8 8. 800000 ال mâle lutino. الله يبارك ما شاء الله. récessif. بعدهم 7 ونص، 7 ونص. 7 ونص، 7 ونص ال couple. الله يبارك. numéro التليفون عنده خويا؟ 07 70 12 66 34. بن عباس toujours. مهتم يتصل، مرحبا بكم. سلعة كاينة، مرحبا بكم في بن عباس. الله يبارك. بارك فيك. هذا طالع jeune يا اخي. لا، شريتها مع طريق بحر واد حلو. Vieux هذا تسمى sauvage، vieux sauvage هذا المستنقع. الله يبارك. عنده عام cage مع عنده عام cage. شحال ساوموك؟ 1200؟ عطاوني 12. مسموع. 16. مسموع. كيف مسموع؟ الغناء مليح. واه غنى شباب. شاري يسمع ماله. ها يسمع. الله يبارك. انا باش داير له السومه على بالي باللي كاين الغنى. راه يقول 1600. شحال ال numéro تاعك؟ 16. شحال numéro تليفون السوق تاعنا؟ 07 81. 81. 72. 72. 06. 06. 51. 51. بالعباس toujours. بالعباس ويانا. مرحبا بكم. الله يسلمك. مهتم صحيح. يتصل، لا مزية خويا. مرحبا بك خويا. انت واش شكون؟ الله يبارك. واش سوموك في ال jeune هذا؟ عطوني مليون. عطاوك مليون. اش ما هو بدا يصفي شويه. الله يبارك، الله يبارك. راهو غازولي. لا زوين. عطاوك مليون ها؟ Numéro téléphone كاين؟ شحال ال numéro تاعو؟ 07. 07. 71. 71. 29. 29. 25. 25. 37. 37. واش مجال اخويا؟ عبد النور ولد la glacière. عبد النور la glacière وبالعباس ثاني. مرحبا بك. تعرف غير بالهضره. مهتم يتصل. غير بالهضره. الله يبارك. اما هادو des femelles bronze كي تخدم فيهم femelle mouchetée صغيره. صاي. Bronze cardinal. الله يبارك. شويه mélanée. Satiné كاع 2023. هنا نشوف 2022، 2021 adulte. هادو مدو فيهم 300 جمله. الله يبارك. Adulte هنايا ميلاني شابه ما شاء الله. وال jeune شحال راهو؟ هادو 23 نبيع فيهم ب4 ونص. 450,000 2023. رقم الهاتف كاين؟ كاين. اه كاين مال شباب ها تبارك الله يبارك. شحال ال numéro تاع خويا؟ 05 05 42 42 86 86 26 26. سيدي بالعباس 67. سيدي بالعباس 76. سيدي بالعباس واش مجهة اخويا؟ هنا غير هنا العباس. بالعباس باش الناس تعرف واش مجهة. التالي. 67 قلنا. 67. 67 هنا. بارك الله فيك، يعطيك الصحة اخويا، بارك الله فيك، الله يبارك. السلام عليكم. la femelle. سلام اخي. شحال دارت femelle هذه؟ وعندنا ب 680 جمله. الله يبارك، femelle ب 700,000 سقطة، الله يبارك. وال jeune شحال راهو؟ 800. ما شاء الله. زيدو شوفوا السلعة عنده les gars. او كاين les vieux، ها la place هاي. كاين les vieux. وتاع الكاجا هذا شحال دار؟ هذوك 11. 1100 تاع الكاجا، الله يبارك. اش كان هنا واحد؟ ها؟ شو كحستهم؟ ما كحستهم. الله يبارك. numéro téléphone كاين خوتي؟ كاين. شحال ال numéro تاع خوتي؟ 06 06 71 71 21 21 22 13. 22 13. سيدي بالعباس. سيدي بالعباس، مرحبا بكم، مهتم يتصل. مرحبا. كاين المقنين جملة détail، الله يبارك. سلعة agate وال porteur، porteur satiné نهضرو. agate شحال راهو يدير الكوبلة؟ 250 الف حبة agate، الله يبارك، ما شاء الله. وال porteur شحال يدير؟ 250 الف. عندك حبة satinée؟ هذا هذه femelle قريب خرجت شغل mâle satiné mosaïque rouge، الله يبارك. نشوفوا ال gloster. كاين satiné زوج. كاين satiné، satiné شحال هو يدير؟ 400 حبه. وال gloster شحال دار خونا؟ 450. كي ال panaché كي 400، كي ال panaché كي ال jaune. كاين واحد gris blanc راه mâle. الله يبارك. كاين mâle هنا gris blanc، الله يبارك. 400,000 سلعة. numéro téléphone كاين؟ شحال numéro تاع خويا؟ 06 59 62 38 86. مرحبا بكم بالعباس توداي، بارك الله فيك خويا، الله يبارك. عندك هنايا mâle 2023 تاع العام هذا، مازال ما فينا السقاط ديالو. والاخرين سوافج ولا سوافج؟ شحال راهو يدير تاع 2023 هذا؟ 2023 قاطعه بنات. 900,000 قطعه. 900,000. الله يبارك. و les jeunes؟ 8 ونص. 8 ونص، الله يبارك. numéro téléphone عندك؟ كاين. شحال ال numéro تاع خويا؟ 06 58 06 58 38 38 21 21 11. 11. مهتم يتصل. مرحبا بكم سيدي بالعباس toujours، بارك الله فيك خويا. صحيح، مرحبا. السلام عليكم. كناري la race، كاين ال Yorkshire، كاين زوج حبات في mâle femelle، الله يبارك. خادمين. هذا في ال vert femelle. mâle. ال mâle هذا وال isabelle femelle، الله يبارك. Yorkshire ما شاء الله. ضربها باش نعرف. هو عاقلة تجي عندك normal. لا ما يخافوش. يعني شوف بالك برك. ما حتى يطير ما يهربش. الله يبارك. هو جاي ثقيل، هو جاي ثقيل بالك. عاد راه عاد ما فيناش. تصور ما تصورنيش. غير هي برك ما تبوجيش. واجدة وكاع. الله يبارك ما شاء الله. شحال دارت هكذا الكوبله هذه؟ ما عطاونيش. مازال ما ساوموكش. وال frisé يعني شوف frisé عندي كاين. frisé de عندي frisé parisien في الدار. frisé parisien كاين في الدار. في المنزل. على كل حال كاين عندك gloster، راني نشوف déjà حبه gloster في ال yeux rouges كاع blanc. هاي كل هذيك corona. corona femelle، هذا mâle. mâle، وهذاك الابيض؟ هذاك mâle. هذاك الابيض هذيك mâle. femelle. الله يبارك. هذاك mâle. ما شاء الله. numéro التليفون كاين الرقم تاع خويا؟ انا ما نحبش. ماكش حافظ ال numéro؟ ما نحبش. 07 81 81 92 92 44 44 07 07. مهتم يتصل، مرحبا بكم. بارك الله فيك خويا. الله يبارك. سوق السوفاج دائما من بلعباس. هذاك تقول 12 13، هاك تقول 1300. الله يبارك. شاري يسمع وال jeune بمليون. مليون. الله يبارك. وهذاك منا نينو ثاني فيه طالع مقني. وهذا هذا مليون. مليون ثاني. الله يبارك. numéro التليفون كاين؟ كاين. شحال numéro تاع خويا؟ 6 74 06 74 44 44 02 02 36 36. هذا كيما هذا بمليون. مليون. هذا بمليون يدير واحد يستيكيه يعاود يطلع الريش تاعو بالدواء تاع ميرابح par exemple صاني بيرد يولي ما شاء الله. بارك الله فيك خويا. نينو باق 2023 ملقم مقنين. شحال طالب فيه؟ 500,000. طالب فيه 500,000. عطيتني رقم الهاتف. رقم الهاتف عطيتني. عطيتك. رقم الهاتف تاع المقانن. هذا هو مولاهم مول النينو طالع مقنين. مرحبا بكم. شاري اسمع سيدي بلعباس toujours. كناري هذا خارج قلت لي بين ال fauve وال brun، هذا yeux rouges. الله يبارك. كاين ال brun وال jaspe. شحال دار عند خويا اليوم؟ 400,000 سلعه هنا كاع. كاين simple délaissation، كاين double délaissation، كاين bruno. هذا ال brun récessif 400,000. numéro تليفون عنده خويا؟ عندك numéro تليفون؟ ما كاش. اتصل بالسوق سيدي بلعباس توداي كاين السلعة. الله يبارك. سوفاجة عامين كاجا. الله يبارك. خليها هاي شابة يا هايلة. شحال سوموك فيها هادي؟ عطاوني 800. عطاوك 800,000. شحال مازالها بعيدة؟ مازال شوية. مازال شوية. numéro التليفون عندها؟ شحال numéro تاع خويا؟ 06 57 06 65 39 57 57 39 39 40 40 40 40 23 تالي 05 57 06 57 39 39 40 23 23. بارك الله فيك. بلعباس toujours. بلعباس. مهتم يتصل. مرحبا بك. صح اخويا. السلام عليكم. femelle باك 23 صباع داير رجل باقا يولي لازم يشدوه. الله يبارك. سوموك سوموك ما سوموك. شحال طالب فيها هذه خويا؟ ما عند الشاري. numéro التليفون عندها يساوموك فيها. شحال numéro تاع خويا؟ 06 64 46 92 18. بلعباس toujours. مرحبا بكم. مهتم يتصل. بارك الله فيك. الله يبارك. واش عنده خويا لهنا؟ récessif وال lutino. lutino هذاك لو من تحت. anti-chèvre هذا. نعم. anti-chèvre. كيفاش هذه؟ porteur récessif. لا porteur تاع ال albino. porteur albino. ما خارج من récessif وال albino. الله يبارك. شحال يدير هكذا récessif بيض؟ 1100 حبه. كوبلا. الله يبارك. ما شاء الله. Numéro التليفون عنده خويا؟ شحال ال numéro تاع خويا؟ 06 06 63 63 69 69 51 96. 51 96. الله يبارك. Ça va سلام خويا. لاباس. او غير يبزك برك. الله يبارك. Les femelles قلنا 600,000. هذاك ال mâle. هذا ال mâle صافي. الله يا ربي، شفت كيفاش تلفها لي. هذا ال mâle ب 900,000. الله يبارك. الخلويه راه demi-vieux هاك. صحيح هذو en placage sélectionné، هذو مليون sélectionné هذو. وال femelle راهي ب 600,000. الله يبارك ما شاء الله. وخونا علموا له شوية la monnaie. بارك الله فيك. Numéro ما كاش؟ كاين numéro، كاين. واحد 077. شحال؟ 077 74 04. 077 74 04 30. سيدي بالعباس يا اخي، مرحبا بكم. مهتم يتصل، ارواح وخير صراحة اخويا، الله يحفظك. الله يبارك. هذه قلت لي couple femelle albino وال mâle porteur récessif porteur albino garanti. الله يبارك. شحال قلت لي السومه؟ السومه مازال ما عطاوني، مازال ما سوموش. في الماء عطاوني 500، مازال شوية. في الماء عطاوك 500,000. Numéro التليفون كاين؟ كاين. شحال numéro تاع خويا؟ 06 06 68 68 92 92 86 17 17. بالعباس toujours. مرحبا بكم، مهتم يتصل. بارك الله فيك. السلام عليكم. مقنين شحال في عمره؟ قلت لي 4 سنين هذاك. 4 سنين. خادم مع كناريه مقنين. كناري مع مقنين. الله يبارك. Charmé ثاني، الله يبارك. ما شاء الله. راهو في السقاط، مازال ما فيناش. الله يبارك. وعندك les femelles ثاني خادمين؟ Femelles كاين اللي خادمين وكاين اللي مازال. كيما هذه هنا واش قلنا؟ هذيك خادمه هذيك. هذه خادمه. خادمه. الله يبارك. وهذوما مازال؟ هذوك مازال، هذيك couple. هنا كاين mâle femelle. الله يبارك. شحال ال femelle يدير ال mâle؟ ال mâle هذيك كاع. هذا ال mâle 20 2 ملايين وال femelle راهي بمليون. Numéro téléphone كاين؟ كاين. هذوك ثاني تاع واه هذا الثاني. مربيين. مربيين femelle. الله يبارك. Les femelles كيف كيف femelle ات مليون كاع يتيك. مليون. شحال ال numéro تاع خويا؟ 05 55. 05 55. 26. 26. 02. 02. 51. 51. سيدي بلعباس. معسكر. معسكر، مرحبا بكم. الله يسلمك. ناس معسكر بقوة في سيدي بلعباس اليوم مع المقنين. ال secteur تاعكم كش ما بقى فيه مقنين؟ ما بقاش. ما بقاش. صح اخويا، الله يحفظك. صحيح. الله يبارك. السلام عليكم. مقنين 2023. نعم. كبسولة تاع بلعباس. هذا هو. عباس كبسولة. عباس كبسولة. الله يبارك. سوموك ما سوموكش. واش راك داير انت سوم؟ 15. ملقم. واش من secteur؟ لا منا. تاعكم. واش عندكم انتم شلون؟ عندنا ديوار صفارة. تيواطي صفارة هكذا تسموهم انتم. طيب هو ال secteur. الله يبارك. ناس بلعباس يحبوا تيواطي والصفاره. اصحاب وهران ما يحبوش. تيواطي. ما يحبوش تيواطي. الله يبارك. ما شاء الله. Numéro التليفون عنده؟ شحال ال numéro تاع خويا؟ 07. 07. 27. 27. 94. 07. 94. 94. 28. 28. 15. 32. مرحبا بكم. روح تاكل الحمير واحد. مرحبا بكم، مهتم يتصل برعاية الحامي. بارك الله فيك. السلام عليكم. Agate opale blanc. الله يبارك. 900,000 couple قلت لك. ما شاء الله 2023 ما شاء الله. كاين سلعة satinée mosaïque opale toujours opale blanc ما شاء الله. وهنا واش عندك؟ Gloster ما شاء الله ordinaire ما شاء الله. كاين numéro téléphone تاع agate هنا؟ ال agate عنده numéro؟ ال agate عنده numéro téléphone؟ شحال ال numéro تاع خويا؟ 05 53 7 89 57 20. بالعباس يا اخي، مرحبا بكم. مهتم يتصل. Canari agate opale ما شاء الله. الله يبارك. Femelle 2023 انتاج قفص. الله يبارك. شحال دايرها هذه؟ دايرها 1200. الله يبارك. وال sauvage هذا شحال دار؟ بال cage 9.5، وهنايا 900,000 ال jeune وال demi-feu. الله يبارك. ارواح خير في بلعباس، سوق الجمعة، هاوي طيور Birds Passion. انا abonné معك. مرحبا بك. تقدر تقول شغل هكذا تاع زواوش برك. ايوا هاي تاع زواج طيور. تاع سواق. مرحبا. حنا تاع سواق هنايا. الله يبارك. Numéro téléphone كاين؟ 05 53 05 53 67 67 96 96 73 73. بالعباس. بالعباس. مرحبا بكم. مهتم يتصل. جملة détail هكذا. الله يبارك. Femelle مسقطه عند خويا. شحال راهي دارت femelle؟ 700,000. الله يبارك. مسقطه عندك؟ مبدله عندك؟ خلويه directe جات هكذا demi-feu. الله يبارك. 700,000 femelle demi-feu. الله يبارك ما شاء الله. وعندك ال mâle راهو في ال cage. Les jeunes شحال داروا؟ مليون الحبة. الله يبارك. ال jeune راهو بمليون من الحبة. يريح. Numéro تحب تخليه؟ تحب 07 07 70 83 97 44. مهتم يتصل. سيدي بالعباس يا اخي. صحة خويا، الله يحفظك، ربي يجيب الصوت. السلام عليكم. Canari ordinaire. شحال ولا adulte هنا في ال ordinaire؟ كرة 140. 140,000 الحبة هكذا ما شاء الله. الشباك وتبغى كي الاطراف من فوق تبغي تهودها، تبغي déplacer بيه، تبغي تطلعها كيكون معاها. طيب numéro التليفون كاين؟ كاين. Gloster. Gloster شحال راهو؟ 200 250,000 الحبة. شحال ال numéro تاعكم؟ 150 07 07 74 74 86 86 46 46 24. مرحبا بكم في بلعباس. كناري. الله يبارك. 150. هذا كان سوق سيدي بلعباس. يعطيكم الصحة كي كنتم معنا. المرة الجاية إن شاء الله سوق جديد، vlog جديد. دمتم في رعاية الله. سلام.